السلام عليكم. يعني مشهد والله ببكي، والله قلب الكافر بيبكي دم لما بشوف مخيم كامل لإخواننا السوريين اللي هربوا من البراميل المتفجرة عم نحرقه كرمال على قولهم انه شخص غلط مع شخص تاني بلبناني. وفي اقوال بتقول انه بدهم شغيلة سورية شغلوهم، ما اشتغلوا معهم حرقوا الخيم. وفي اخبار بتقول انه اغتصاب فتاة سورية او اهلها ضربوا المعتدي. بغض النظر كلها اقاويل هيدي، يعني ننتظر التحقيق. اليوم لما بنقول انه السوريين معهم سلاح، ولك بالله ما في عم يحمل سكينة، الاجهزة الامنية ضابطة الموضوع، ما في اي قطعة سلاح بالمخيمات، بقى بلا كذب ودجل. واهل المنية استقبلوهم من اكثر من 2 و3 سنين و5 سنين، ما حدا اعتدى عليهم. بس في بعض شذاذ الافاك موجودين بيناتنا يضل اضرب من كفار قريش. يعني اين نحن من حديث، وين نحن من حديث الرسول المسلم اخو المسلم؟ وين نحن من حديث الرسول المهاجرين والانصار؟ لما اجوا المهاجرين عند الانصار كل واحد عنده بيتين، عطى بيت له وبيت لاخوه المسلم الثاني اللي هو من المهاجرين، قسموا بيوتهم، قسموا المصاري، كل شيء واحد معه مصاري عطوه نصهم لاخوه. وين نحن من احاديث؟ ولك بنحكي بثورة، ولك بحياتنا ما حنتصر مع الطغمة الفاسدة، هذا فلسطيني، هذا سوري، هذا لبناني، هذا عراقي، ولك نحن اخوة اذا ما بالاسلام اخوة بالبشرية. ولك اقسم بالله شيء ببكي دم. يا رب لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. والله كل واحد اعتدى على واحد سوري، ان كان طفل ولا ان كان مرة ولا ان كان رجال ولا ان كان شاب بريء، هذا خارج من ملة الاسلام ومن ملة المسيح. يا عيب الشوم عليكم. بعدين ضهري المنظرين كتار، هذا بيقول لك اغتصاب فتاة، هذا بيقول لك شغيلة، هذا بيقول لك اعتدوا على بعض. ولك بغض النظر شو ما صار، لك إذا واحد غلط معك شنو عليه البقية؟ لا تزر وازرة وزر أخرى. وبعدين ضهري سلاح والمخيمات فيها سلاح، ولك انتم ما شاطرين الا بالتنظير. لكن يا اخواتنا الفلسطينية قديش ظلمناهم، بتفوت على المخيم الكلاب ما فيها تعيش بالمخيم. مع احترامي لكل واحد، كل صرمية طفل فلسطيني بتنحط على الراس، وكل صرمية طفل سوري بتنحط على الراس. يا عيب الشوم عليكم. شو الفرق بينكم وبين الجزار بشار؟ شو الفرق بينكم وبين العدو الصهيوني؟ يا عيب الشوم، بنحرق الخيم كلها. ولك اهل المنية، اهل النخوة والخير والبركة، بريئين من هالكلام هذا. حاسبوا الفاعل، ومنطالب الاجهزة الامنية، وين الكاميرات اللي عم بتصور انه حرقوا الخيم؟ ولك بتعرفوا الشردة والوردة هيدي فتنة ما بيستفاد وراها الا الظالمين والفسدة بهالارض. شو بدي اقول؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. فاتحين بيوتنا بطرابلس وبعكار، تواصلوا معنا. اي حدا ما عنده بيت يتواصل معنا، بنحطكم بقلب بيوتنا بالفعل مش بالحكي. انتو اخواتنا، دمنا وقلبنا لالكم. نحن اخوة، اخوة بالدين واخوة بالعيشة. من عاشر القوم 40 يوم صار منهم وفيهم. حسبنا الله، اللهم انا مظلومين فانتصر.